هادي غنية في خاطر l'équipe nationale يا les joueurs، شي حرارة qualifiés ل deuxième tour. هاي اسمع معايا هادي، اسمع. يا les joueurs على الخمسة، وإن شاء الله نربحو النمسا ونروحو نضربوها بنعسة. راني ناكل في paquet chips وخص معاها ساندويتش، هبلو tactique بيتكوفيتش. في ستاد يطير كي الناموسة، كي تشوفو يبان سوسة، حطها في الشبكة حج موسى. هما يجرحوه هو يداوي، خلي النمسا تلاولاوي، شيكور في الوسط بوداوي. دايما تلقاه ماكسيليري في stade jamais يفريني، انسى جوزلو بن سبعيني. في ال défense تلقاه افندي، بصح هو ماشي bandit، رانا عليك عيسى مندي. واذا عجبتكم الغنية ما تنساوش تقولونا في les commentaires وخلطوها بال partage. 1 2 3 viva l'Algérie، تحيا الجزائر.